يا مناكوكي. انت من وين، من المغرب؟ تونس، تونس. تونس بضربوا مدافع رمضان عندكم؟ أكيد. المدافع رمضان. شباب كبسوا على الشاشة حبايبي. اسمع، يعطيك مدفع على راسك، رد بيك تجيب العيد. لك لا، فيش عيد، فيش عيد، العيد كمان شوي بيجي لحاله، مش انا بجيبه. لك شو هالفستان الحلو يا ماريا اليوم؟ لك شو انت احلى. تقول فاتح هو مع واحد كاميرا وفاتح لي تسجيل. حركي ايدك هيك. خلص كبسة يا شباب. العب بدرسة. وعلى عين وليتي و12 جاية. اسمعي، كتبت لك امبارح. اي والله انقطع، والله انقطع، اقسم بالله ما ظل الا ينقطع، يعني ما فيش. جسر الحديد ذاب ذوبان، وظل جسر الحديد ولا ظل هذا ذاب ذاب ذاب. كبسوا يا شباب على الشاشة، كبسوا يا حبيبي يا حبيبي، والله شكرا يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي. وين راحت الشصرة؟ إيه. حبيبي يا عسل. الله عليكي، الله عليكي، الله عليك. من وين هالفستان يا ماريا؟ والله اشتريته. لك عارفين اشتريته، لك سرقتيه يعني؟ ما احنا عارفين، بس قصدي يعني الماركة، الماركة. الصبايا عم تسألني في ال comment الماركة. زارا، زارا. زارا؟ اه. هلا بالزين، هلا. هلا بالزين، الله عليك. هلا هلا يما هلا. ارحبي يا ماريا. في القلب. ماريا تدلعك ميري. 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 اسم الدلع حلو، ميري. حبيت وحدي اسمها ميري، صبية أمورة ويا ما قعدتها على جناح طيري. الله. الله، طير الحب والعشق والغرام. أبو كلثوم. لك جناح طيري مالك. ايه. الله رح عليك. يطيرنا. لك لا لا، طولي بالك. طارت طارت طيري طيري. طارت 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 الطيارة، طارت طارت الطيارة. لك دخيل القنابل أنا. لك في واحد مسمي حاله قنابل في ال comment. ايه. قنبلة دخيل مؤقتة. القنابل أنا، ارحب. كلها دخيل طلعة. القنابل كلها اليدوية. طلعة. كبس يا شباب، كبسوا على الشاشة، كبسوا يا الربع. آخ يا حياتنا، ليش هيك حياتنا؟ الله. واي واي يا وخياني، واي واي يا وخياني. الله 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 الله. أبو كلثوم. ماريا، الأحكام الحين أحكام في حق الداعم، يعني في داعم عندي دعم $1.50. يلا خليه يجيب لك 10,000. يلا. شو 10,000؟ والله ما يا خليفة ما حكمناها 10,000، لعبنا معها قبل يومين. شو 10,000؟ 5,000 الحكم يا ماريا. خليه يجيب لك 10,000. يلا. 5,000 الحكم، لا تخربي البث. 5,000، جيبي 5,000 وحكميني، أنا قبل موافق. يا عمي لا بيحترموا حقوق مواطن، ولا محترمين تضخم، ولا محترمين رواتب. شو مالك؟ واللي شبه فيا في مايا خليفة. أنا وين ومايا خليفة؟ لا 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 لا، بس فعلا هي بتفتح بثوث وأنا بلعب معها بثوث جولات. فوتي على صفحتها اكتبي. بعدين انت منين بتعرفيها؟ ما بعرفها، هم يحكوا لي. قلت تشبهني في مايا خليفة، شو منين تعرفها؟ هم كتبوا لي. بتعرفي مايا خليفة يا مريم؟ ما بعرفها، مين هي؟ ايوه، لقد وقعنا في الفخ. لقد تشحمنا في الشحم. الله أكبر. منين تعرفيها يا ماريا؟ وما مين هي؟ مين هاي؟ الحكم الأول. الحكم الأول بتوقفي دقيقتين في الزاوية هناك معاقبة. الحكم الثاني، الحكم الأول بتوقفي في الزاوية معاقبة، عقاب. الحكم الثاني بتقعدي على المجلة. الحكم الثالث تجلي الجلي. الجلي مكدس مكوم في المجلة. يا جيبي 5000 وحكميني، يلا. من وين راح جيبهم؟ لك بيجي، انت ما عليكي، مصيره يجي، والله بيجي. لك شو هالكرسي هذا؟ شيلي هالكرسي يا ماريا، يشطب هالحكم. لك ايوه زي شو لابسه بردايه؟ شو هذا؟ 5 كبسات يا اخوان، شو هالتكبيسات؟ يا يا عمي مصمم هالفستان، مو هذا المصمم يا عمي، هذا تطربش المصمم، الوان المصمم. كبسة شباب. يسعد دينك حبيبي، شكرا. لا المصمم بلش شغله يعجبني. هذا توا ظلمت المصمم انا. كبسة يا شباب على الشاشة. اللي بيشترك في القلب كلنا نضيفه. لا ظلمت المصمم انا شوي. 5 كبسات يا الربع. 5 كبسات يا اخوان، 5 كبسات. ايه والله يا شباب. خلاص برجع. لك تعالي، ضايلك دقيقة. وين؟ ضايل دقيقة، دقيقتين، دقيقتين الحكم. لا المصمم تمام، وضعه شغله تمام منيح، بس لو المقص أبيع الدنيا فوق كمان شوي. وانت ما تزعل. يلا خلصوش هالدقيقتين. لك ضايل لك 30 ثانية. يخرب بيتهم. شو نسوي هيك قوانين التيك توك؟ عيك وعي ورودك. اسمعوا 200 وردة. 200 وردة؟ طب قولي لهم بوسة، بوسوني، مش أسهل؟ بوسوني. بوسوها إلا ما يبوسوكي، بدي أعلمك الصنعة أنا يا ماريا. اسمعي بحري، طلعي تعي، طلعي طلعي تعلمي مني، تعلمي مني بس، تعلمي الشغل، أنا أقعد أعلم في النسوان. طلعي وأنت واقفة لازم هيك، طلعي. يوم يجي ال double 200. ثواني. ثواني فلتت السماعة من هذا. الو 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 طلع. الو الو. تعرفي زاوية ال 45 درجة؟ لا. طب هيك يعني طعجة الراس هيك بالعكس، والإصبع يكون بالعكس هيك، تكوني قاعدة على البث، مين يبوسني هيك. مين؟ لا شو هذا تقولي رجل آلي روبوت ذكاء صناعي، مش هيك الشغل، مش هيك الشغل، لازم بس يجي ال double. مين يبوسني؟ خلاص راح لا ال double. لا، مع طعجة راس ب 45 درجة، لازم مع طعجة راس، ما ينفعش بدون طعجة راس. بس يعني لل double الجاي، لل double الجاي تذكري انه هاي القصة شغالة، إذا بتزبطيها على المحل تجيكي بوسة، على المحل. لازم طعجة الراس تكون 45 درجة هيك. مين يبوسني؟ شايفة؟ ما مين بسوق. يبوسني؟ هيك لازم. هيو علي باسني، هيك علي. ها شفتي؟ هاي بلش بلش، ارمي شغل، ارمي شغل، كبسة يا شباب على الشاشة. مين اللي باسني؟ ما اعرف، هاي بلش بلش بلشتي تفهمي عليه، يلا. ارموا قفاز، مين رح يفوزني توا؟ هاي بلشت تفهمي علينا، ارحب ابو عبده، شفتي؟ شفتي؟ ارمي شغل، هاي بلشوا يرموا شغل عندي. مسكتك مسك. افرد افرد، روح اجبل، ارمي بلاط. مدريدي ارمي مسكتك. بلاط، روح ارمي شغل. كبسة يا الربع، شفتي؟ ردي علي، خليكي مع ابو كلثوم ما تخسر. والله رح اخسر كل جولة معاك. يا عمي ماشي بقى، اولها صعب الوضع بس بعدين بتحسن لحاله شوي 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 شوي، افهم علي. بس لازم الطعجة 45 درجة الزاوية تكون، يا لا في نفس الوقت حاليا وانت بتطعجي هيك، مين يبوسني هيك؟ لك شو هالطعجة هذه؟ يا عمي بدك شغل لسه، بدك شغل، بدك شغل بلاوي، بدك شغل، بدك 5 كبسات يا الربع. لسه لسه بدها جون، بدها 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 شوي شوي، معلش، معلش. انقطع من دوس رجلي يا حبيبي. يلا الحين تعلمتي؟ الحين الجولة اللي بعدها لحالك، لحالك راح تشوفي انه الشغل راح يبلش. ردي علي بس يا عمي، خليكم. okay okay راح رد عليك. okay خليكم معي بس، ركزوا معي هان، ركزوا معي، ركزوا معي في الحصة. 5 كبسات حاليا، حاليا في داعمين شخطوا الفيزا، فلازم يتنفذ حكم عشان هيك، عشان يستمر اللعب، فاهمة؟ فاهمة. يعني على ال Apple Pay، على ها، فاهمة؟ شخطوا الفيزا بلشوا يرموا شغل حاليا. كبسوا على الشاشة. الحكم الأول، بتوقفي على الكرسي. توقفي على الكرسي سهل، بنفذ الحكم. ها بدك انفذ لك اياه، تعال شوف. ها ها الله يستر. طب نطير يا ولدي، طاح. بينت طيبة قلبي؟ بينت. شلنا block. توقفي على الكرسي هيك. الحكم الثاني؟ الحكم الثاني، استني شوي بلاش اجي عبوزي الحين، ثواني بس. الحكم الثاني بتقعدي على المجلى. الحكم الثالث تجلي الجليات، تختاري 3 فناجين او 3 كاسات تجليهم. يلا كبسوا على الشاشة يا اخوان، 5 كبسات. قاعدة محكومة محكومة. 5 كبسات. قولوا لها راي محكومة. بيجي شغل، بيجي شغل. هاي البليط في الطريق، البليط في الطريق، البليط في الطريق. 5 كبسات يا اخوان. احكامك شنو الحكم الثالث؟ شو احكامي؟ شو زهايمر معك؟ OK OK. مجلة مجلاية والله. تعلف في الكاميرا بدنا نشوفك وانت بتجلي يا عمي، شو هذا؟ ثواني ثواني. شفتي بلش الشغل يفتح. تعالي تعالي دعموكي، بلش الشغل يفتح. شكون هذا اللي دعمني؟ مين؟ كبسوا الربع. ما اعرف ما اعرف. ايوه اقعدي على المجلة اسهل حكم. شو بدك عكازة؟ ارحب جون. اخ كبسة الربع. اخ اخ كبيرة ريح ولا صغيرة صيح. كبسة الربع. كبسة. وين رايحة وين؟ خليك شوي، ضايلة دقيقة. دقيقة ضايلة يا ماريا. فوزوني الجولة. فوز الحين استني نشوف ال double قديش. ثواني ثواني نشوف ال double قديش، بس مهم لازم نشوف قديش. شباب ضيفوا لنا الداعمين حبايبي، اشتركوا في القلب لو سمحتوا لو سمحتوا. 9 وردات، 9 وردات يا الربع، 9 وردات يا اخوان، 9 وردات. ورد ورد ورد، بالله عليكم ارموا لها 9 وردات، ارموا لها 9 وردات عشانها لسه جديدة معنا، لازم نساعدها. ارموا لها خلاص، انا ارمي لك 9 وردات، نرمي لك 9 وردات، ارموا لها 9 وردات، امون عليكم يا الربع، ارموا لها 9 وردات، ارموا لها 9 وردات. يتزوج قردة ان شاء الله. يلا ورد يا اخوان ورد. خلص تعالي خلص الحكم، تعالي ركزي الحين في ال double، ركزي ركزي في ال double. حيك انا الثلج هذا يا زلمة. ركزي في ال double. حيك يا سام ابو سام حبيبي جون ارحب الحب. شكرا كفو يا دم. لك بس زي ما فهمتك، زي ما فهمتك، زي ما فهمتك يا زلمة. صحصحي معي. لا بالعكس بالعكس. ايوه خليك الحين بيفتح الشغل، خليك. 5 كبسات يا اخوان، 5 كبسات يا اخوان. رحب ابو عبده، رحب ابو عبده. طلع طلع، ركزي معي ماريا. مين يبوسني؟ هيك مين يبوسني؟ لك شو مش تلطم انت قاعدة فاقده انت، مش هيك يا عمي. OK مين يبوسني؟ ايوه بس مع طعجة راس اكثر شوي. ها ايوه بالضبط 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 بالضبط. انا بعرف مشاعر الشباب، فاهمها منيح، فاهم مشاعر الشباب منيح. ها مين يبوسني؟ هيك. مين ما يبوسني؟ شو مين لك ركزي ركزي مشان الله، ركزي معنا. OK ركزي، خذي نفس. بلشي. مين يبوسني؟ حلو بس الصوت بده شو، بدك شغل على الصوت شوي. OK مين يعني يبوسني؟ هذه حركة حلوة، هذا ارتجال حلو، الارتجال حلو، الارتجال حلو. خليكي خليكي بيجي الشغل، بيفتح الشغل. هاي رنينا على البليط. كبسة يا شباب، كبسة على الشاشة. وعلى عيني وليتي. شفتي بس صرتي تردي علي، صار لك شوية مستوى. ردي على الأستاذ هنا خبرة. ارحب كنان. الأستاذ أبو كلثوم. الله عليكي. اسمعي ماريا انت بحري، شوفي هانا الحين دروس على البث مش راح يزبط. اعطيني السناب شات عشان نبلش نرتب مع بعض. باش يعلمني. لازم يعني هانا دروس على البث مش راح ناخذ راحتنا. فعلى السناب شات يعني راح عندك سناب شات يا ماريا؟ عندي. خلاص ابعتي لي اياه بعد البث على الخاص. بس ما بعرف استعمله، علمني كيف استعمله. لك انا اللي بعلمك كيف تستعمليه، انت ما عليك، انت ما عليك، انا خبرة في الشغلات هاي. خبرة في السناب. طب خلاص اذا السناب مش كويس اعطيني واتساب، بتعرفي تستعمليه؟ واتساب؟ ايه. خلاص ابعتي لي واتساب لانه انا مش رح نعرف نتعلم تعليقات. إيه بدنا نتعلم برا الجو. كبسة شباب، كبسة. هاي بلش يرمي شغل البليط، بلش يرمي الشغل. كبسة. يلا فوزي علي وحكميني بعدين معك يا ماريا. ترى ابو كلثوم نيته حسنه مو سيئه. ايه طبعا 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 طبعا. قاعده. طبعا حبيبي والله. اعطيك احكام سهلة خفيفة. شايفه يا ماريا الاحكام اللي بعطيك اياها انا بنفذها. لازمني كثير moderator، انا ما عندي يعني عندي خلاص انا ببعث لك الشباب. بدك moderator؟ عندي واحد كفو، عندي جماعة مرتبين. فكينا الاخرى لا، المربعه، المربعه الصغيرة. الو لا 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 تطلعي هذه خليكي انثى على البث. okay ايوه خليكي انثى على البث. هذا الصياح هذا بعد البث عادي، بس على البث خليكي انثى. الحكم الاول relax. بعطيكي احكام سهلة. اسمعي ماريا، تخلص الجولة تنفذين حكم نبلش الجولة، هيك احسن. يلا شو حكمك؟ هات نمشيها المرة هاي. الحكم الاول انا بعطيك احكام سهلة. الحكم الاول بتوقفي وبترفعي اجر. اها. الحكم الثاني بتقعدي على المجلى. الحكم الثالث تجلي الجليات. بعطيك احكام سهلة انا خفيفة. ايه okay. شو هذا اللي دهنتيه؟ شو هذا؟ عطر. عطر. كبسة يا شباب. لك انت العطر بيصنعوه منك، لليش بترشيه على حالك؟ okay راح اقعد على المجلى ولا شو اسمه هي. شو هذا لابسه بوت sport على هيك كيف ظابطة معك؟ ظابطة. لك شو هذا؟ كبسة يا شباب. ورد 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 ورد. افتحوا لها double، خليها تضل، خليها تضل لها نفسية معنا. افتحوا لها double. بالعين صابوني وبالعين صابوكي وبالعين صابوني. لك ليش لابسه بوت رياضة؟ راح شيله. لك شيليه، حاطه مناكير اشي تحت؟ اكيد. شو اللون؟ اخ شو اللون؟ إيه ارحب جون ابو عبدو الحب. كبسوة. اسمع بتوقع حسب ستايلها اسود، حسب شخصيتها المناكير لونه اسود. بالعين صابوكي وبالعين صابوني يا ناس ما ترحلوا بالعين صابوني. ايوه هيك. شو لبستي لي بوت الرياضة تبع مطاردة على فستان؟ وين عمرها صارت هاي؟ إيه خلخال، وين الخلخال؟ ما عندي. جيب لي الخلخال ادم، جيب. خلخال ادم. خلخال يعني شو؟ ادم يعني اعلمكم الشغل يا عالم، بعلمكم الشغل انا والله ما بصير اقعد اعلم الشغل انا. خلخال بدك خلخال؟ وين الخلخال؟ اشوف كيف زيه، اشوف كيف زيه قبل. يا ويلي هذا حبل مشنقة، هذا مش خلخال. كبسوا يا شباب، كبسوا. كبسوا عادة. كبسوا الربع. خلينا نشكل احكام شوية ماريا، انت شو تنفذين احكام؟ اعطيني الاحكام اللي انت تنفذيها. هريسة، ملح. ثواني اشرحي لي يعني شو بدي في الشطة أنا الحين؟ الشطة شو بدنا شطة احنا؟ هذا الوجه بنحط عليه شطة، حرام يعني. لا لك لا، شو بدنا هذا الأحكام هاي ما تنفعناش هاي. شو تنفذي كمان أحكام؟ فلاتر. لك شو هالأحكام هاي؟ ما هو من هيك مستواك مش ظابط. الحكم الأول تقعدي على الكرسي هيك. شوفي خليني أعلمك الأحكام أنا. أنا خايف أشنقل. أنا بحب أي شيء. تقعدي على الكرسي هيك. أنت مجنون؟ لا ظبطي الوضع، غطي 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 كل شيء، غطي غطي. راح ارفع لك الكرسي. لك شو بدي في الكرسي ترفعيه؟ الكرسي ثقيل، بخاف على ظهرك والله. لا تخاف عليه ينكسر ظهري ولا بنكسر اني. طب خلاص ارفع الكرسي دقيقة، يلا ارفعيه دقيقة 60 ثانية وبعدين نبلش الجولة. روحي لورا. لورا هناك ارفعي غاد بعيد، بلاش يكون نصه على الهاض. لك ثقيل عليك يا بنت الحلال، ثقيل عليكي. سهل الحكم هذا. اقعد دقيقتين هيك انا. دقيقة، دقيقة واحدة، دقيقة أنا أقول لك. هاي لا تخلص هاي الجولة، هاي 57 ثانية. كم سؤال؟ ماريا البنت ما بتحب أسألها عن عمرها، ممكن أسألك قديش عمرك؟ عمري 30 سنة. يا ويلي. دخلنا بالثلاثينات سيد خلاص. يا ويلي، أحلى عمر هذا، أحلى عمر يا ماريا. تفهمي علي وافهم عليكي والله. أحلى عمر، أحلى عمر. عمر البك. لا أحلى عمر هذا. لك والله من زمان نفسي أروح على تونس، أنا والله نصحوني في تونس من زمان يا ماريا، نصحوني في تونس والله، بس طيب أنا ما ليش كنت، ما جيت؟ والله ما كنت أرد عليهم لأني جحش، لأني جحش قبرصي بعيد عنك، لأني جحش قبرصي. إيه والله. والله إيه. جاب فينا العيد ابو خلاص. كلثوم، راح الاقي نفسي بالاكسبلور. لا تعالي خلاص تعالي، ديري بالك شوي شوي، أنا هنا عن أخته هالحكم، هذا الحكم يشطب، ما بدي إياه، بتعبي ظهرك. ليش؟ يتعب ظهرك، ما بدي. خليه يتعب، خليه يولي. لك لا، شو يتعب يولي؟ الظهر. ايوه حط مخدة، زبط الوضع. هو فيش توازن في الوزن عندك، من قدام اثقل من ورا. كبسوا يا شباب، الكرسي تبعك مش يا انا هذا ببعث لك، لا تجيبي لنا حدا. ارسلي لي انت جولة، مش راضي يرسل. يا 5 كبسات يا اخوان، 5 كبسات، 5 كبسات. حطيتي الخلخال؟ حطيت. رن الخلخال يلا، رن الخلخال. 5 كبسات. وانا ماشية ماشية يلا بتميل راسي. ابو خزام ارحب حبيبي. الآتي قالوا اسم الله. الله. والله اسم الله. الداعمين لو سمحت. حتى العجوز الآتي. حميان اليوم. الآتي ياما. إيه صباح. زرقوف الحب، زرقوف، شكرا. شكرا يا حبيبي. إيه صباح التفاح. إيه الله. سمعتك ماريا. سمعتك كتبت أيري مش عم بينام من بعد فرقاكي. أيري مش عم بينام من بعد فرقاكي، سمعتك إياها؟ أيري no. لا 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 مش لا لا لا. أي رمش، رمش، الرمش، أي رمش عم بينام من بعد فرقاكي. okay. أنت شو فهمتي؟ ولا أنت قلت أيري. لا هذه صريحة زيادة عن اللزوم. لا لا. أي رمش عم بينام من بعد فرقاكي. شخصية غامضة. لا شخصية غامضة، عجبتني. دعسني دعسني دعسني. بحطها في ال bio، شخصية غامضة. يخرب بيت العقل. كبسة يا شباب، كبسة على الشاشة، كبسة. الحين شوفي ال double يبغى له بوسة. يلا ركزي ركزي معاي يلا. لك شو هذه يا عمي من مرة هاي يا عمي. يلا بوسوني. مين يبوسني هيك؟ okay. مين يبوسني؟ ما فيش حد. لا انا قال لك زبطيها وشوفي. شفتي؟ شف يا عمي والله عم قول لك انا ما عم تردي علي. طيب يا شخصية الحب مليون. عم تردي علي يا عمي، لو بتردي علي برموا شغل بس مش. قلبي يا حبيبي. جون، جون الحب. جون. قتلونا. حميان. هذا جون سلخني سلخ. حميان هذا جوني، جوني هذا. حيك جلاد. شفتيها بلش يرمي شغل، هاي بلش يرمي شغل. ظل الروبة، ظل الروبة، الحين يجيبوا الروبة. فوزوني عليه جولة. راح. امسكي ايديك هيك. please. هيك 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 هيك، بحري بحري بحري، خليكي ماسكة ايديك هيك. قربي على الكاميرا. مين يفوزني؟ مين يفوزني عليه؟ شو هذا هيك يا عم؟ بدك شغل لسه يا مريم. okay okay اسمع. انا بخجل. لك لا بدك، شفتي؟ تفضلي تفضل. بلش خرا يا شباب، يا ريتنا ما علمناها، يا ريتنا ما علمناها. انقلب السحر على السحر. شفتي يوم تردي؟ والله وانقلب السحر على السحر. ان شاء الله خرا كبسه. بسم الله ما شاء الله. خليكي مع الاستاذ، خليكي مع الاستاذ. استاذي انت، استاذي. آخ، علمته الرماية فرمى، فلما اشتد ساعده رماني. رماني. وكم علمته نظم القوافي، وكلما قال قافية هجاني. الله. شفتي؟ الحين وين أعرف أفوز أنا؟ الحين إذا بتطبق اللي حكيت لك إياه مستحيل أفوز. مستحيل تفوز. مستحيل. يلا. شفتي؟ احلى شخصية. مو بالضرورة انهم يعرفوك، خليك غامض، انا ابغاك انك تكون غامض. شفتي شو فايدة العلم؟ والله. العلم يبني بيوتا لا عماد لها، والجهل يهدم بيوت العز والكرم. بلعنا يا شباب. يا واد اسمك ما تنطقش يا يا واد حبيبي. وسع عشان امشي. شباب اللي بيشترك في القلب كلنا نضيفه حبايبي لو سمحتوا. حيكم وحيدكم الله يكسركم. انت وين مقيمة يا ماريا؟ وين مقيمة؟ مقيمة بقلب تونس. يا عمري يا عمري، والله الا طيارة على تونس. في واحد بدي اخذه معي من كندا ونضل جايين. تمام، نسهر لنا هيك سهرة، تعرف على معالم تونس. قفاز يا شباب. اعطينا موال بيقولوا لك. لك شو، استني شو بس تخلص الجولة. انتي على ايه ريشك نفشتي؟ الله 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 الله. الشباب كيفت بدها اياني انا احكي مشكلة. يلا الحكم الاول، ترفع الكرسي. لك اسمعي، الكرسي تبعي 50 كيلو والله العظيم، اعطيني غيره. توقف على الكرسي. هذه بسيطة، ها كل البث موقف اصلا. كبسة يا شباب، وقفت علي 5 كبسات. وقف. يلا وانا موقف سوي اللي حكيت لك عنه. وانت على ايه ريشك نفشتي؟ استنى بلاش تبين طيبة قلبي. لا تخاف عليها. لا فيش عندي غيرها، اهدي. طيبة ما قلبي. فيش عندك غيرها. ايش هذه؟ هي الحيلة والفتيلة، هي والحشوة. حشوة الجير يعني أهم شيء. هذه حب راعبهم شباب كبسوا سيروا. لأنه آخر مرة حشوة الجير تضررت. ويا البنت انا انا بعد الصبر يجي الهم. يلا الحين إذا فزت عليكي أنت تنفذي هذا الحكم. مستحيل تفوز. كبس. ارحب حبيبي، شكرا. هوب هوب يا حبيبي. وانت على ايه ريشك نفشتي؟ لك ردي، سوي زي ما حكيت لك. شو مالك انت سويتي جولة وسكتي؟ شو اسوي؟ استني بس يجي ال double بعلمك ثواني. ارحب شباب، مش شايف الاسماء حبايبي. عراسي والله. يلا. حس الميكروفون موقعه غلط انا ولا بتهيالي؟ كبسوا الربع. كبسوا كبسوا. يلا غني له وانت معلق فوق الكرسي. أيري مش عم بينام من بعد فرقاكي. الله يا مناكوكي. مالك؟ يا ما أنا، يا ما أنا كوكي سميتك، سميتك كوكي. ماني كوكي والله، اسمي ماريا، ماريا اسمي. لا مش لا، هيك قصيدة كتبتها زمان وأنا في قلب بعشر في شيكاغو. كبسة شباب، تكبيس يا الربع، تكبيس. قلبي الصغير لا يتحمل. افتحوا لها اياها، خلينا نشجعها. افتحوا لي اياها، افتحوا لها اياها. خلاص اجى ال double. افتحوا له اياه، يلا افتحوا له اياه. انا مفتوح جاهز يا حبيبي، انا والله العظيم بس شوية حظ لا ارحل من اخت هالكوكب. كبسوا يا الربع. ورد ورد ورد. افتحوا لها اياها يا شباب، افتحوا لها اياها، اسرع اسرع اسرع، افتحوا لها اياها، افتحوا لها اياها، بدي اياها تتشجع، افتحوا لها اياها، افتحوا لها اياها، اسرع اسرع، كل واحد مننا ورد ورد ورد. ورد لسه بعد، لسه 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 لسه. وقف على وردة يا حرام. مش مشكلة، ما يحتاجون عندك، ما يحتاجون. ترى أنا عندي كلهم ليفلات ما شاء الله عليهم. ما يحتاجون، ما يحتاجون. أنت على إيه ريشك نفشتي؟ والله يا بيطلع لك يا شرموت من عين الحسود وتيه. الله. شرموت؟ لا يا شر، مش في خير وشر؟ ايه.